مشاهدينا رجعنا وهلا مع السحر، وضيفي هو ضيف صار من اهل البيت اذا فينا نقول، وضيفي يعني هي ثاني مرة له موجود معنا. اهلا وسهلا فيك داني. Bonsoir. كيفك؟ Fine. يعني خوات اذا بدك هون. ايه كنت عم بتحضر لنا اشياء كثير مميزة ورا، ما كثير رح احرق واسلق، بدنا نفصل بعد شوي. داني اولا بدي اسالك كيف بلشت مع السحر؟ بلشت والعاب الخفة. العاب الخفة اول شيء، مزبوط. انت بتحب نقول اكثر العاب اكثر شيء العاب خفه، لانه ما في شيء اسمه سحر بالعالم بالكون. نعم. كله خفه يد، موهبة هي، وهي هي الخفة اول شيء. طيب قد ايه بدنا وقت لنصير متمرسين ونقدر نعملهم بخفيه؟ اول شيء انا كان عمري 9 سنين، بلشت فيها شوي شوي، صار عمري 21 هونيك تعلمتها، اخذت معي 4 سنين تمرين practice، 4 سنين. اكيد كنت حتى مراية حد مراية وراي لراقب حالي قد ايه سرعتي انا. هونيك بلشت. وين درست داني؟ طلعت على فرنسا، رحت على تايلاند وبرمت. نعم. عملت جولة برا. هذا للاولاد. Okay، شو هيدا؟ حطيه على ايدك، نيميه هيك وبدك تطلعيه شوي شوي. انا بدي اعمل هيك؟ نعم. Okay، بدك تطلعيه شوي شوي، ما عم بيطلع معك. من كل عقلك بده يطلع معك؟ رح جرب هلا حطه بايدك كمان، طلع منيح. ليك بدك تعلمني كيف عم تعملها. تحطيها على ايدك. Okay، ركزي منيح. عم تخلي العضل يتحرك، عم توقف تخلي العضل يتحرك، بس الطريقة لك طلعت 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 وقف. هلا نيمته، رجعت رجعت لك اياه على مهلي، حطيته نيمته، طلع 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 طلع. يعني هول العضلات اللي عم تشتغل. تفضل اعمليها. اكيد بدي اتمرن، ما انت قلت بدها تمرين. اكيد اعملي كذا شغله ما بيطلع معك. لا ما عندي، ما فيك تطلعي. فيني اخذها معك؟ وعشان تطلعي وتوقفي فرجيني عضلاتي. اكيد معنا، انا بحط مي. Okay، هيدا شو؟ هذا مي ما فيه الكول. رح احط المي بقلبها شوي هيك، شوي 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 شوي. وتشير. لا ما فيك تحممنا. هلا مشوبين لانه. لا ما كثير مشوبين، ماشي حالنا. هلا حلوة كثير. Sorry، هي حلوة، كبي المي لانه اوقات بيقولوا العالم هي هذا مش مي، بيفتكروا انه لا هيدا مي. Oui لا بيفتكروا مش، بيفتكروا انه شيء معجون، بيفتكروا اوقات بيقولوا في magnet. انت كبيته لتبرهن انه فعلا هذا مي طبيعي، مي طبيعي. اوقات بيقولوا فيه شيء المي انه معجون او شيء بلزق، اكيد لا، مثل ما شفنا مي طبيعية. هلا قطعني لك اياها مرة الثانية، ما رح كب علي، ما تولعني لي. Wow، لا حلوة كثير، بيضتها بالاخر كثير حلوة، كثير حلوة. Thank you داني.